قلبي ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يوم جميل سعيد عليكم ان شاء الله. النهارده بقى كده جايه لكم بمجموعه من التفريزات الجميله اللي هتعجبكم، مجموعه تتبيلات هتبقى حلوه كمان قوي بقى للاختلاف والبروباجندا اللي معموله الجامده جدا دي على اللانش بوكس. هتنفعك في الغدا، هتنفعك في سندوتشات لللانش بوكس للاولاد. يعني طبعا زي ما احنا عارفين اي تفريزات في الفريزر دي بتبقى جميله جدا. معاكي ايه النهارده يا نهى؟ معايا 3 لا 3 باكيتات، يعني كل باكيت نص كيلو، كيلو ونص من البانيه. هعمل بيهم بقى واحد برجر بانيه، هعمل بيهم واحد شاورما واوريك ازاي اخزنها في الفريزر واطلعها اشوحها بس، وهعمل بيهم واحد اتبله بس كده قطع البانيه تطلع ايه، تتشوح بس كده من غير زيت بقى ولا حاجه. عايزين اكل صحي للاولاد بطريقه مفيده وطريقه صحيه. يلا بينا كده نشوف هنعمل ايه. نبدا اول حاجه في باكت نبدا نغسل البانيه. هنا انا جبت بقى المصفى بتاعتي، فتحت نص كيلو البانيه. انا بغسله ازاي؟ بشطفه الاول وبعد كده بنزل عليه بقى بالخل والليمون وحبه دقيق عفوا، وحبه دقيق. يعني بتظبطي على قد ما تقدري كده، وطبعا كل واحد ليه طريقه في الغسيل. بص انا هنا عملته بالليمون والدقيق، وقلت اوريكي بقى الشطفه الاخيره بحط فيها خل كده. تمام، وبتشطفيه بس كده، تسيبيه بقى يتصفى شويه وبعد كده نبدا نتبله. بصوا حبايب قلبي، عقبال بقى ما يتصفى هجيب بقى البوله بتاعتي. ايه رايكم بقى في البوله الجميله دي؟ البوله الجميله دي انا جبتها من بورسعيد. جبتها من بورسعيد. طبعا احنا عارفين ان البولات الخشب دي غاليه جدا، فما صدقت ان انا لقيتها. صراحه كان سعرها حلو قوي. انا شفتها في المولات بتتباع تقريبا ب 400 و480 واسعار كده غريبه. لا انا جبتها، تخيلوا بكام بقى؟ انا جبتها ب 100 جنيه. انت متخيله معايا؟ والله العظيم بجد يا جماعه بورسعيد دي فيها حاجات كنوز كنوز كده. نلبس بقى الجلافز بتاعنا كده عشان ايه؟ نلغوص بقى براحتنا كده في التتبيلات. فيستحسن ان انت تلبسي بقى الجلافز بتاعك عشان تبقي براحتك وتدخلي التتبيله في كل حته. هنبدا بقى عقبال ما تصفى معانا البانيه، يصفي بقى ميته عشان ما ينفعش يتبل بالميه. لبسنا الجلافز. الجلافزات دي يا جماعه مهمه جدا واسعارها مش غاليه، يا ريت تجيبيها تستخدميها عشان ايه؟ تعملي الحاجه كده بنظافه حتى لبيتك. يعني مش موضوع تصوير ولا حاجه، انا بحب الحاجات اللي فيها بقى زي سمك، زي تتبيلات، زي الكلام ده. اعملها بالطريقه دي. اول حاجه هعمل ايه؟ اول حاجه هجيب زبدية. يا ريت بس تركزي بقى معايا عشان التتبيلات دي بتبقى جميله جدا، و يعني وتكه الزبادي دي بجد حلوه. اهو حط بس معلقتين، مش كتير، انا هحط بس معلقتين. هنزل عليهم حبه من الخل. هنزل عليهم بدي دي ماجي او في برده كنور، حلوه جدا يا جماعه. دي خلطه الشيش طاووق. تمام، انا مش هعمل شيش طاووق بس انا ما لقيتش خلطه البانيه ولا البرجر اللي هو الفراخ. فيعني اقرب حاجه للفراخ الشيش طاووق. تمام كده، يعني لو ما لقيتيش الصرافي، ولو ما عندكيش دي بقى خالص او مثلا ما فيش امكانيه انك تجيبيها، هتعملي ايه؟ هتحطي بقى بصل بودره وتوم بودره وبابريكا وكاري، وفاهمه الحاجات دي كلها. اهو طبعا مش هحط الباكو كله، الباكو كله كتير. بصي انا عايزه اوريكي هي مكوناتها ايه زي اللي بقول لك عليه. اهو بصل بودر وتوم بودر وزعتر. برده هحط انا حبه زعتر من عندي، بيدي طعم حلو قوي. فاهماني؟ يعني هي دي عباره عن ايه؟ ما هي مش حاجات خزعبليه لا، هي مجموعه من الايه، التوابل والبهارات موجوده عادي في كل بيت. اهو هنزل بحبه من الفلفل الاسمر. تمام، طبعا مش بيتحط كمون، انا يعني بكتفي بكده. احط بس حبه ملح، ما تكتريش الملح. هجيب بس حبه زعتر. الزعتر حلو يا جماعه وقيمه غذائيه وبيحرق الدهون. يعني بصي حاجه كده ايه، متكامله. بس كده، شفتي بقى اسهل من كده تتبيله؟ نبدا بقى ان احنا نعمل كل الكلام ده كده. لو عندك، بس حقيقي انا ما عنديش، لو عندك بقى بابريكا، لا قصدي باربيكيو، سوري باربيكيو. لو عندك مثلا صويا صوص، بس صراحه انا الصوصات دي كلها خلصت ولسه عايزه اجيب. بس اهو بصي كده بالشكل ده كده. هبدا بقى اجيب البانيه بتاعي. طبعا الصفه خالص ما تعمليش حاجه تكون مش متصفيه عشان الميه بتدي زفاره للحاجه. اهو ده النص كيلو بتاعي. هبدا بقى استخدم ايدي عشان ادخل كل التتبيله. تمام اهو بالشكل اللي انت شايفاه ده.
بسم الله الرحمن الرحيم. بصي الله بقى على الريحه، مش عايزه اقول لك الريحه بقى. ده بقى لو انت عايزه تقليه بانيه عادي بقى بالفيجيتار والبيض والبقسماط والكلام من ده مفيش مشكله. لو انت بقى عايزه تعمليه زي ما انا هعمله بطريقه صحيه للاولاد، ممكن القطعه دي مثلا كبيره على الايه، على السندوتشات بتاعه الفينو، ممكن تقسميها نصين وتعمليها زي ستريبس وايه، وتشوحيها بس كده في مكعب زبده، في طاسه تيفال من غير اي حاجه خالص، في نقطة زيت ذرة يعني، فاهمة اهو. بصي مش عايزة اقولك بقى على الريحة. هبدأ بقى ان انا اجيب الطبق بتاعي واوريكي انا بفرزنها ازاي. مفيش اكتر من كده، هو كده احنا خلاص خلصنا اول حاجة. بصي برضو عشان ما بقاش عملت حاجة من وراكي، انا حطيت سماق، ده بيدي طعم روعة يا جماعة للحوم، وبيدي كمان لون، يعني لما تيجي بقى تشوحيها بيدي لون. بصي بس كده اهو. هبدأ اجيب بقى العلبة اللي انا هفرزنها فيها اهو. وطبعا انا عاملة اكياس السندوتشات دي، عاملاها مقطعاها نصين زي ما انت شايفة كده، عشان ايه، اعمل فاصل بينهم عشان ما تلزقش. والعلبة اهي، العلب دي جميلة جدا يا جماعة ومش غالية، بجيبها ساعات اشتريها، وساعات مثلا لما اكون جايبة جبن او اي حاجة من الحاجات دي بشيلها، يعني بغسلها وبشيلها، وهي علب صحية وكمان بتدخل مايكرويف على فكرة اهو. بصي هبدأ بقى كده، بسم الله الرحمن الرحيم. تعملي كده وتعملي طبقة تانية وتعملي عليها كده. بس اهم حاجة الكيس النايلون ده بتاع السندوتشات، او مثلا اللي هو الاسترتش، او يعني اي حاجة تكون فاصل، عشان اما تيجي تطلعيها ما تضايقكيش وانتي بتطلعيها اهو كده. بالشكل ده بس كده احنا خلصنا اول تتبيله معانا، او خلصنا اول حاجه معانا اهو بالشكل اللي انت شايفاه ده كده. تنفع بقى للسندوتشات، تنفع مستعجله وعايزه تعملي غدا سريع جنب مكرونه، جنب بطاطس محمره. بصي اهو، يعني تنفع لكذا حاجه وحاجه. خلصنا اول وصفه، يلا بينا بقى ندخل على اللي بعده.